السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. ال sujet تاعنا اليوم سخانه، الصيف وبزاف عفايس. كي تقول الصيف، الحاجة الاولى اللي تجي في بالك ماشي حشرات، بصح حيوانات اليفه اللي تعيش معانا. ال rôle تاعهم يكرهوا لنا حياتنا، surtout كي نجو رايحين نرقدو، شغل رانا داخلين في حرب. فليطوكس فليطوكس الفليطوكس. même لو كان تحرق بنوات capable نتا تتصرع، بصح هما ما يصرالهم والو، شغل راهم دايرين les masques في وجههم. الحاجة المليحه في الصيف هي كي تكون تقصر مع واحد وتخلص لك الهضرة، دائما تلقى واش تهضر. سخانه اليوم. شتي يا خو؟ تاع بحر. والله غير صح. واش راك خو؟ ça va لاباس انت؟ كاين واحد كافي وكذاب، حب يطيح خشين في البحر، تشبك غطس شوية، خرج يجري وقالنا ولا غير خرجت لي واحد la crampe يا خو قد هاك. الصيف aussi هو وقت تاع واحد العباد. Salut tonton, ça va mon pote؟ والله العظيم très heureux d'être au bled, je vais manger un couscous, je vais à Makam Chahid، والله العظيم c'est la belle vie. هما خاوتنا ونحبوهم، بصح ما باليش وعلاه presque كامل مش حاحين ومزيرين كثر من الليطو. تحفيفه في l'Algérie ب 100 دينار، يعني même pas 1 اورو، في باغي تتقام لي 10 اورو، يعني نستنى شهرين تاع vacances بلا ما نحفف، ونهار قبل ما نروح نعطيها بتحفيفه باش تشد ليك الشهرين في باري. زعما يلعبوها يموتوا على l'Algérie، بصح كي تقول له اروح تعيش هنا، non je peux pas vivre ici، moi j'aime l'Algérie، j'aime le pays، le soleil، mais j'aime pas les gens، et comme on dit là-bas chez nous en France، انا بلادي زينة بصح عبادها واعرين. ولو كان زعما تقول له بلي راني حاب نعيش في l'Europe، non non خطيك، l'Europe فيها ال chômage، فيها ال racisme، مشاكل، ريح في l'Algérie خير. في الصيف aussi يكثروا الحفلات والسهرات. في هاد ال sujet هذا كالعادة درت لكم des interviews مع زوج عباد تعرفوهم مليح. اسلامة تشوتش. واش كشمس؟ والله والو، عم بالك كيما بكري، عم بالك الحوت مازالت فيه النية، يروح يشوف الماكلة وبي يروح ياكل يا تشوتش. صدقني بالله غير عندي 8 سوايع هنا غير حبه saumon ما طلعتها. وشنو ال saumon؟ مين انت دبرش ما تعرف ال saumon يا ال saumon ولا السلمون؟ حنا ولاد البلاد نعيطولو ال saumon يا خي بوقوقو يا اخي. بيت نسقسيك برك ولا راك تحضر الحفلة؟ صار عليك يا البكبك، الحفلات بكري فوق الدحمان لامان ولا الحاج العنقه. صح يا اخو كنا نشربو ونزطلو، بصح شنو خاطينا الكاشي ولا تشوشنا ولا على بالك. ودوكا فعلي يا ربي يا خو بطلت شراب، ودوكا من دحمان لامان نهبط ال niveau نروح نسمع الشاب بيسيكلات. شكون هذا الشاب بيسيكلات؟ اللي يغني كنت هابط بال vélo لمحتها بالتروتينات، كي حبيت نهضر معاها قالت لي ينعل بوك بيك بالبيسيكلات. يرحم بابك هذا نسمع له انا دوكا. مرحبا بكم في حصتنا، معنا اليوم خونا وحبيبنا مايكل جاكسون. السلام عليكم خويا مايكل. وعليكم السلام ورحمة الله، وكما نقولوا بارك الله فيكم على هاد l'émission هادي. خويا مايكل حبيت نسقسيك كيفاش راك تجوز الصيف؟ واش راح نقول لك يا خو، كيما نقولوا الحمد لله كاين ال climatiseur بنادم يبرد به شوية، sinon من داك راك تعرف نروح نعومو، راك تعرف هادي عنابه هادي جيجل. Bon بكري انا كنت نحب les rochers، بصح من نهار بيكيت على راسي في تشبكت في مروشي جبانه تاع ميرامار، دخلوا لي les ours منايا وليت نحب غير الشط برك يا خو. كاش ما عندك حفلات خو هاد العام ولا؟ والله والو يا خو، هاد العام راني chômage. وجدت قصيدة على 5 juillet، كنت ناوي يعيطوا لي، mais finalement راك تشوف عيطوا لها على هذيك المقلوعه تاع بتي سويسا ولا ما عرفتش يسموها اليسا ولا. Justement خويا مايكل، كاين بزاف ناس راهم contre ها وماذا بيهم يشوفوك انت في 5 juillet. واش راح نقول لك يا خو؟ انا ما عندي ما نقول يا خو، ما نكذبش عليك. انا خطر الشعب وليت ما نامنوش. من نهار طبعوني على راسي وربحت العيب مع تامر حسني، ومن بعد لقيت روحي انا في trois horloges نغني وحدي و la coupole معمره عند تامر حسني. عشيت انا ن demander في السماح من السيد. انا هاد الخطرة alors نبلع فمي وما نقول والو، ونجوز الصيف غير في العراس تاع الفاميليا وتاع الحباب، وكيما يقول المثل كي يكونوا الوالدين وتكون الصحة ينعلبوها la santé كاع. يا بارك الله فيك خويا مايكل، اعطينا برك كلمة اخيرة. يا خويا انا نسلم على ولاد حومتي كامل، وان شاء الله صيفنا بالصحة والهنا، واللي راني نسلهم دراهم ماذا بهم يرجعوهم لي، خاطر vraiment راني مشومر كاع هاد الايامات. بقالي نقول باللي هاد les vidéos كيما كامل les vidéos قصره و plaisir برك. ما تنساوش ديروا j'aime كيف تدخلوا ل ma page وين تلقاو les vidéos القدم تاوعي وجدد. Rendez-vous تاعنا ان شاء الله في فيديو واحد اخرى وفي فيديو واحد اخر. من هذاك الوقت ما نبقى نقول لكم كي العادة غير الله يفارقنا بلا ذنوب يا من عاش.